السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشرح دلوقتي كتاب أوليفر تويست. ده مقرر على سنة 5 في بعض المدارس. chapter 1 at the workhouse، يعني في الworkhouse أو عند الworkhouse. Many years ago in England، يعني من سنوات كتيرة مضت في إنجلترا. There were special places called workhouses. كان في أماكن خاصة كده اسمها workhouses, where poor people went to live when they had no money or work. الناس الفقراء كانوا بيروحوا يعيشوا في المكان ده لما يكونش معاهم فلوس أو ما يكونش عندهم عمل. No family or friends to help them and when they had nowhere else to go. يعني امتى كانوا بيروحوا المكان ده الفقراء، الناس الفقراء كانوا بيروحوا المكان ده لما ما فيش مكان يقدروا يعيشوا فيه، ومعهمش فلوس وما عندهمش عمل وما عندهمش أسرة وما عندهمش أصدقاء يساعدوهم وما فيش أي مكان تاني يروحوه. فهو ده المكان الوحيد اللي قدامهم إن هم يروحوه، اللي هو الورك هاوسز دي اللي كانت منتشرة في إنجلترا في الوقت ده. Life in the workhouse was hard for the poor people, and they went there only if they had no hope for a better life. الحياة كانت في الورك هاوسز دي كانت صعبة للناس الفقراء، وكانوا بيروحوا يعيشوا هناك لما يكونش عندهم أمل في أي حياة أفضل. One cold, dark night, a young woman arrived in a strange town. في ليلة باردة مظلمة، a young woman، امرأة شابة، وصلت إلى مدينة غريبة. town يعني مدينة صغيرة، إلى مدينة غريبة، مدينة غريبة عنها يعني. She was pregnant and very tired and she fell down in the street. كانت السيدة دي كانت حامل وكانت تعبانة جدا ووقعت في الطريق. No one knew who she was or where she came from. So the people who found her took her to the workhouse. محدش كان يعرف هي مين وجاية منين، علشان كده الناس خدوها أو اللي لقوها خدوها وودوها الورك هاوس. ورك هاوس ده يعني ممكن يكون مكان يعني. طيب. An old woman called Sally put the girl to bed and then sat down by the fire to wait for the doctor. امرأة كبيرة في السن اسمها سالي وضعت البنت أو اللي السيدة دي وضعت البنت على السرير وقعدت جنبها جنب النار منتظرين الدكتور. Suddenly the girl cried out and looked at Sally with eyes full of pain and fear. يعني فجأة السيدة اللي كانت نايمة دي، البنت اللي كانت نايمة، صرخت، يعني صحيت وراحت مصرخة وبصت لسالي بعيون كلها، سالي اللي هي السيدة الكبيرة في السن، الست الكبيرة في السن، وبصت لها بعيون مليانة بالخوف والفزع، بالألم والفزع. Don't be afraid, dear, said the old woman.
قالت لها السيدة لا تخافي يا عزيزتي، لا تخافي يا عزيزتي. تمام. لا ما تخافيش، انا هخبئ عشان اعرف نقرا بس. Don't be afraid, dear, said the old woman. I've had 13 children, and I've often helped the doctor when a child was born in the workhouse. يعني بتقول لها لا تخافي يا عزيزتي. السيدة الكبيرة في السن، الست الكبيرة، قالت لها I've had 13 children، أنا يعني ولدت 13 مرة. And I've often helped the doctor، ودايما وكتير ساعدت الطبيب when a child was born in the workhouse، لما كان طفل بيولد في الworkhouse. Your child will be born soon, but don't worry. The doctor's on his way. يعني طفلك سيولد قريبا، ولكن لا تقلقي. The doctor's on his way. الطبيب في الطريق. Something was troubling the young woman. السيدة دي الشابة كانت في حاجة هي قلقانة منها. She tried to take off the gold chain she was wearing around her neck. حاولت ان هي تاخد الجولد تشين اللي هو السلسلة الذهب اللي كانت مرتدياها حول عنقها، حول رقبتها يعني. Sally helped her, and then the girl put the chain, which had a locket with the name Agnes on it, into Sally's hand. سالي ساعدت السيدة دي and then the girl put the chain، وبعدين قومتها يعني وخلتها تعرف تخلع اللي حوالين العقد اللي حوالين رقبتها. والعقد ده كان فيه لوكت، يعني حاجة كده، يعني حاجة يعني ممكن ساعات العقد كده بيبقى اخره حاجة كده، والحاجة دي ممكن نحط فيها حاجة مهمة مثلا. which had a locket with the name Agnes on it. اللوكت ده كان مكتوب عليه اسم أجنس، وراحت حطتها في ايد سالي. Take these things please. Take these things please. Keep them safe for my child. I'm very sick. I don't think I'll live to see the baby. الست اللي هي الست السيدة الشابة قالت Take these things. خدي الحاجات دي من فضلك. Keep them safe for my child. خليهم في أمان من أجل طفلي. I'm very sick. أنا عيانة جدا. I don't think I'll live to see the baby. وما أعتقدش إن أنا هعيش عشان أشوف الطفل ده. Don't talk like that, said Sally. سالي قالت لها ما تتكلميش بالطريقة دي. Close your eyes now and try to rest. يعني اقفلي بس عينك وريحي. You'll need all your strength for the birth. هتحتاجي كل قوتك في وقت الولادة. Sally put the things into her pocket, and just at that moment the doctor arrived. سالي حطت الحاجات في جيبها، وفي اللحظة دي وصل الدكتور. Soon a baby boy was born. بعدها بقليل ولد طفل، ولد ذكر. The young mother lay in bed, very tired and very sick. الأم الشابة الصغيرة في السن lay in bed يعني كانت نايمة على السرير. very tired يعني تعبانة جدا. very sick عيانة جدا. When the baby began to cry, the girl opened her eyes and tried to sit up.
لما الولد بدأ يعيط، البيبي بدأ يعيط، the girl opened her eyes، البنت فتحت عينيها وحاولت تقعد. يعني هي كانت ايه، مستلقية على السرير وحاولت تقعد. دي هنا صورة. Let me see my baby before I die. البنت اللي هي السيدة صغيرة في السن بتقول خلوني أشوف البيبي بتاعي قبل ما أموت. Calm, said the doctor kindly. يعني اهدي. You must not talk of dying. ما تتكلميش عن الموت. الدكتور قال لها يعني بطيبة، برفق يعني. He put the baby in the mother's arms. وضع الطفل في ذراع الأم. His name is Oliver, she said. قالت ايه اسمه، خلاص الأم سمت الولد أوليفر. Then kissed the child and fell back on the pillow. وراحت ايه باست الطفل ورجعت تاني اترمت على المخدة. The doctor and Sally did everything they could, but it was too late. الدكتور وسالي عملوا كل اللي يقدروا عليه، لكن كانوا متأخرين جدا، أو كان الوقت متأخر جدا، أو فات الأوان. The girl was dead. البنت ماتت. Well, Sally, I'm afraid there's nothing more I can do here, said the doctor sadly to the old woman. يعني الدكتور قال للست الكبيرة في السن well سالي، حسنا يا سالي، أنا خايف إن إيه there's nothing more I can do here. يعني أنا أعتقد إن إيه مفيش حاجة أقدر أعملها أكتر من كده، أو مفيش حاجة أقدر أعملها هنا تاني. بعدين راح سأل بيقول where did she come from؟ هي جاية منين أو جت منين؟ I don't know، أنا مش عارفة. But she walked a long way to get here. بس هي مشيت كتير قوي عشان توصل هنا. Her shoes were worn out. الحذاء بتاعها كان مقطع أو بالي. يعني إيه متقطع خالص ومتبهدل. And the baby's father؟ طب وأبو البيبي، والد البيبي، we don't know anything about him. مش عارفين أي حاجة عنه. Maybe he's dead. ممكن يكون ميت. She arrived here alone. هي وصلت هنا لوحديها. Poor girl, said the doctor. Poor girl, said the doctor, and he sighed as he put on his hat and gloves. قال إيه البنت المسكينة، قال الدكتور، وسايد يعني اتنهد as he put on his hat and gloves، يعني حط إيه لبس القبعة والقفازات بتاعته. Then he said good night to Sally and went home. وبعدين قال لسالي good night وروح، ذهب إلى منزله. When Sally was alone again, she sat by the fire with the baby in a cradle at her feet. لما سالي بقت لوحديها مرة تانية، هي قعدت جنب النار والبيبي كان في الكرسي الهزاز ده عند قدمها، عند رجلها. She took the locket out of her pocket and for a long time she looked at it and at the sleeping baby. راحت مطلعة اللوكت اللي هو العقد، واللي كان العقد بالحاجة اللي في آخر العقد دي من جيبها، وقعدت مدة طويلة تبص على العقد ده وتبص على البيبي اللي نايم.
There were two small locks of hair in the locket. اللوكت ده كان جواه two small locks of hair. كان فيه خصلتين شعر صغيرين. One fair يعني واحد fair يعني لونه أصفر كده like the girls يعني زي لون شعر البنت اللي ماتت and one dark وواحد غامق. There was also a gold wedding ring inside it. وكان في برضو خاتم زواج ذهبي جواه. At last في النهاية she put them back into her pocket and shook her head sadly. في النهاية راحت وضعت الحاجات دي في جيبها وهزت رأسها بحزن. Poor baby. أيها الطفل المسكين. I'm sorry. أنا أسفة. But I'm going to keep these things and sell them myself. لكن الحاجات دي أنا هحتفظ بيها وهبيعها بنفسي. Then I can have a bit of money now that I'm old. عشان أقدر أجيب فلوس أو مال دلوقتي علشان أنا خلاص كبرت في السن وعجوزة. I've lived in the workhouse for 50 years and life here is very hard. وأنا عشت هنا في الworkhouse ده ل50 سنة والحياة هنا صعبة جدا. Children didn't go to the workhouse until they were 9 years old. الأطفال ما كانوش بيروحوا الورك هاوس ده لغاية ما يبقى عمرهم 9 سنين. Before that they lived in another house. قبل كده كانوا يعيشوا في بيت تاني where somebody looked after them and received money to pay for their food. في المكان ده اللي هم الأطفال فيه بيكونوا موجودين كان فيه شخص بيعتني بيهم وكان بيتلقى الأموال علشان يدفع عشان يجيب لهم الطعام. Oliver went to live in such a house with Mrs. Mann. Oliver راح يعيش في المكان ده في البيت ده مع Mrs. Mann, an old woman who سيدة كبيرة في السن who kept most of the money for herself and didn't take good care of the babies and children. وكانت دايما تاخد الفلوس ليها هي معظم الفلوس تاخدها ليها هي ما كانتش تاخد بالها من البيبيز الأطفال الرضع والأطفال. For the first 9 years of his life, Oliver lived there, and during that time, he never heard a kind word, and he never had enough to eat. في المكان ده أول 9 سنين من حياة أوليفر عاش في المكان ده، وخلال الفترة دي عمره ما سمع كلمة طيبة وعمره ما يعني عمر ما الأكل كفاه، يعني ما كان الأكل قليل جدا، يعني ما كانش في أكل كتير يأكله، يعني ما كانش بيأكل براحته، يعني كان دايما الأكل قليل. On Oliver's 9th birthday، في عيد ميلاد أوليفر التاسع، في ميلاد لما بلغ يعني 9 سنين، Mr. Bumble السيد Bumble, a big fat man who wore a uniform and carried a big stick، يعني رجل كبير سمين تخين كان دايما يلبس بدلة وكان دايما شايل عصاية كبيرة، كبيرة. came to take him to the men's workhouse، أخده علشان يوديه على الورك هاوس بتاع الرجال.
Mr. Bumble helped to manage the workhouse. Mr. Bumble كان بيساعد في إدارة workhouse. He had a bad temper and he was very strict. كان دايما عصبي. bad temper يعني عصبي. كان عنده مزاجه عكر يعني. And he was very strict. وكان صارم جدا. If anyone in the workhouse did anything wrong, لو أي واحد في workhouse كان بيعمل أي حاجة غلط, Mr. Bumble hit them with his stick. أي واحد كان بيعمل حاجة غلط, Mr. Bumble كان بيقوم مديله بالعصاية, يقوم ضربه بالعصاية. So everybody was afraid of him, especially the children. عشان كده الكل كان بيخاف منه, وبالذات الأطفال. One of his jobs was to give surnames to the babies who had no father. من أحد الأعمال اللي كان بيعملها مستر بامبل إن هو يدي الأطفال دي أسماء للعائلات, تمام, اللي مش عارفين مين باباهم أو والدهم. No one knew the name of Oliver's father. محدش كان عارف اسم أبو Oliver. So Mr. Bumble gave him the surname Twist. يعني عشان كده مستر بامبل سماه تويست, اداله اسم تويست يعني ايه لما نقول تويستد يعني ايه العمليه ايه ملخبطه يعني او كده او سيء الحظ او كده يعني, فاداله اسم تويست. تمام. طيب, life in the workhouse was very hard and the boys were always hungry. الحياة في الوركهاوس كانت صعبة جدا والأولاد كانوا دايما جعانين. The food was always the same. الطعام كان دايما هو. A bowl of soup يعني صحن شوربة, which was mostly water, ويا ريتها شوربة معظمها مية. And on Sundays a small piece of bread. ويوم الحد مع طبق الشوربة ده اللي معظمه مية حتة صغيرة من خبز. The master of the workhouse served the soup from a big pot. يعني الماستر السيد اللي كان بيشتغل في الوركهاوس ده كان بيديلهم الشوربة من big pot, من حلة كبيرة قوي. And he gave just one bowl to each boy. وكان الحلة كبيرة قوي وما كانش بيدي أكتر من طبق واحد لكل ولد. The boys became so hungry that one day they decided that someone must ask for more. الولاد بقوا جعانين جدا وقرروا في يوم من ذات الأيام إن واحد منهم لازم يسأل, يعني لازم يطلب المزيد, يطلب تاني يعني. They thought that if one boy got more soup, they could all get more. هم فكروا, قالوا لو واحد أو ولد واحد أخد شوربة زيادة كلهم يقدروا ياخدوا هم كمان زيادة. They chose Oliver. اختاروا Oliver. The master served the soup as usual and the boys ate it quickly. يعني السيد قدم لهم الشوربة كالعادة والولاد كلوها بسرعة. They licked their fingers and then looked at Oliver and the big pot of soup. بدأوا بعد ما أكلوا بدأوا يلحسوا في أصابعهم من كتر الجوع. And they looked at Oliver وبدأوا يبصوا على Oliver and the big pot of soup. يعني يبصوا له ويبصوا على الحلة الكبيرة, يعني بيقولوا يلا روح يعني. Go on then, go on. يعني يلا روح يلا. They whispered and pushed Oliver with their elbows. يعني قعدوا كل شوية
يدوله يضربوه بكتافهم كده يعني يلا روح يلا. Oliver was afraid. Oliver كان خايف. But he stood up, وقف, picked up his empty bowl, يعني أخذ الصحن الفارغ اللي هو أكله, and walked slowly to the master. ومشي ببطء للسيد. ماشي هو خايف وماشي ببطء وخايف. There was complete silence. كان فيه هدوء تام, صمت. All the boys were waiting hopefully. كل الأولاد كانوا مستنيين وهم عندهم أمل إن أوليفر ياخد طبق تاني. أوليفر هو رايح للسيد يطلب منه طبق تاني. Oliver held out his bowl. Oliver راح مادد الصحن بتاعه. Please sir, I want some more. من فضلك يا سيدي عايز شوية كمان. The master couldn't believe his ears. السيد ما قدرش يصدق اللي هو سمعه بودنه. He looked at Oliver's pale, thin face and the empty bowl. وراح باصص على أوليفر, على وجه أوليفر الشاحب النحيف وعلى الطبق الفاضي. وراح قايل What؟ إيه؟ فأوليفر كرر تاني Please sir, I'm hungry. I want some more. said Oliver again. يعني أوليفر قال مرة تانية من فضلك يا سيدي أنا جعان, أنا عايز شوية كمان. Mr. Bumble! shouted the master. السيد راح مزعق مصرخ Mr. Bumble! and hit Oliver on the head with his big soup spoon. وراح ضارب أوليفر على دماغه المغرفة بتاعت الشوربة اللي هي اللي بياخد بيها الشوربة, المعلقة اللي بياخد الكبيرة اللي بياخد بيها الشوربة. All the boys waited to see what happened. وكل الولاد فضلوا مستنيين يشوفوا ايه اللي بيحصل. Mr. Bumble appeared at the door. ظهر مستر بامبل. What's the matter, master? فراح قايل ايه في ايه ايها السيد؟ فراح السيد قال له ايه؟ Oliver Twist wants more soup. Oliver Twist عايز شوربة تاني. Mr. Bumble's face went red and he looked very angry. وش مستر بامبل احمر من كتر الغضب وبقى غضبان جدا. What? It's not possible. ايه؟ مستحيل. No one has ever asked for more. مفيش حد ابدا جرأ يعني كان عنده جرأة ان هو يطلب تاني. Oliver Twist, you are a bad, ungrateful boy. Oliver Twist انت ولد سيء, ولد ناكر للجميل. He picked up poor Oliver by his shirt collar and began to shake him and beat him with his big stick. مسك أوليفر المسكين من عند كم من عند كده الياقة بتاعت القميص بتاعته, وبدأ يهز فيه ويضرب فيه بالعصاية الكبيرة بتاعته. Then he took him away and locked him in the cellar. وبعدين أخده وراح حبسه في البدروم, يعني أوضة كده تحت السلم أو مكان تحت السلم كده. Oliver was cold and frightened and he cried all night. Oliver كان
بردان طبعا ما بياكلش كويس. frightened مفزوع. and he cried all night وقعد طول الليل يبكي. The next morning Mr. Bumble put a notice on the door of the workhouse. في اليوم التالي مستر بامبل وضع يعني ورقة على باب الورك هاوس. الورقة دي كانت كده: Do you want a boy to learn a useful job؟ لو عايزين ولد يعني عشان يتعلم شغلانة مفيدة we will give 5 pounds to anyone who takes him. يعني ايه؟ هنديكوا 5 جنيه 5 جنيهات استرلينية في مقابل ان انتوا تاخدوه. وخلص كده chapter 1 وهنكمل ان شاء الله chapter 2 chapter 3.